Oh, c'est dramatique d'en être là encore en 2021. Je sais pas comment on va respecter ce continent. Je parle des instances, je parle du football européen, je parle de tout ça. Comment ils peuvent respecter ce sentiment quand on en est encore là en 2021? C'est des pratiques qui devraient même plus exister, des arbitres qui devraient même plus. C'est une honte pour le football que ces arbitres soient sur un terrain de foot et qu'ils arbitrent des matchs internationaux. السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله صحتكم لاباس. توجور في قناتكم سبورة رادي زاد مع كادي. مرحبا بكم خاوتي وبارك الله فيكم على الدعم. الموضوع تاع هذه المره كما شفتوا خاوتي، حافظ الدراجي يدق ناقوس الخطر وجمال بالماضي يؤكد هذا الشيء. عوده جمال بالماضي من رحله زامبيا ومقابله زامبيا اللي انتهت ب3-3. هذه المقابله الكارثيه في اطار التحكيمي. الحمد لله ما خسرناش وما تعرضناش للخساره من طرف الحكم. لعبنا امام فريق مكون من 11 لاعب بالإضافة إلى الحكام. شفنا تصريحات قوية من الكوتش جمال بالماضي أنه لولا الحكم لعدنا بالزاد الكامل أو بالنقاط الكاملة. جمال بالماضي يدق ناقوس الخطر، يوجه رسالة مشفرة إلى المسؤولين خاصة الرياضيين، بما في ذلك وزير الشباب والرياضة خالدي، وحتى ما فوق حتى رئاسة الجمهورية، أن الأمور ما يستعجب. لازم وضع هدوء، لازم وضع استراتيجية، لازم في الأقرب ولا في القريب يطفوا كل هذه الإشاعات. لازم الدولة تتدخل وتضرب يد من الحديد. شوف أمور الفيفا، المشاكل مع الاتحادية بلع قلع طبق، خاطر ما نسحقوش احنا اتحادية ضعيفة. لازم اتحادية قوية في إفريقيا، لازم اتحادية قوية ورئيس قوي ذو كاريزما. لازم رئيس قوي ذو كاريزما. هذا الرئيس معاهم رئيس بعثة ورئيس اللي انتهت العهدة تاعو. لازم الدولة تفطن ولازم تدخل روحها في أقرب وقت وتشوف المشاكل وسبب المشاكل وتحاسب كل مخطئ. وتوفير لازم الستاد زي تاع جمال بالماضي كي يجي كل الظروف ملائمة. قال لك انا اوطون كو اونترينور ندير اللي عليا، كذلك لي جوار يديروا اللي عليهم، لكن انا وحدي كما قال هو يد واحده ما تصفقش. لازم توفير جو ملائم، لازم رجال يدافعوا عن مصلحه المنتخب الوطني الجزائري، لازم رجال يوقفوا وراء المنتخب ويعينوا جمال بالماضي في كواليس القاره الافريقيه. رانا نعرف ان المنتخب الجزائري بطل افريقيا، مرشح للتاهل لكاس العالم. الناس راهي قاع خايفه منه، الناس قاع تعمل له الف حساب، وماذا بهم ما يتلقاوش معاه في الماتش باراج. لهذا الامور خطيره. ولدعم هذا الكلام كذلك حافظ الدراجي بعد نهايه المقابله. نشوفوا خوتي شكتب ومن بعد نهضروا. كتب ما فعله بنا اليوم حكم المباراة أو حكم مباراة زامبيا الجزائر ينذر بظلم كبير سيتعرض له المنتخب الوطني الجزائري في تصفيات كأس العالم، خاصة بعد تدهور علاقات الاتحاد الجزائري لكرة القدم مع الاتحاديات الأخرى ومع الهيئات القارية والدولية. الله يستر، الجزائر ستكون مستهدفة. هذه بلا شك، حتى لو كان عندنا علاقات الجزائر كانت مستهدفة، فما بالك دروك الكوارث اللي وقعت فيها هذه الاتحاد مع باقي الاتحادات، خاصة مع الفاعلين. كوني اتحادات نورمال هي دارت كوارث وتصريحات كارثية مع الفاعلين في القطاع أو مع الفاعلين في الكرة الإفريقية. لهذا وخاصة منافسين مباشرين، كي تشوف تاع المغرب، كي تشوف مصر، كي تشوف تونس، كي تشوف غانا، كي تشوف كاع متواجدين. تشوف السنغال متواجدة، تشوف موريتانيا متواجدة، تشوف المالي متواجدة، والجزائر مكاش خوتي مكاش. لهذا الامور كما احنا نقولوا ماش تبشر على خير. لازم، وشفنا كذلك رسائل جمال بالماضي، لازم الدولة تتوقف، لازم المسؤولين على الرياضة وفي طليعتهم الوزير خالدي يعمل كل الاتصالات تاعو، يجتمع مع الكوتش جمال بالماضي، يفهم استراتيجية الدولة، ماذا تريد الدولة. هل الدولة تريد وضع رجل ذو كفاءة أو رجل ذو علاقات وكذا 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 لتسهيل عملية جمال بالماضي في التأهل لكأس العالم. احنا رانا حابين نشوفوا المنتخب الوطني وجمال بالماضي كيما احنا نقولوا برأ الذمه تاعو وقال لك انا اللي عليا نديرها، ولي جوار
انا نضمن لكم باللي يديروا المستحيل باش يديروا ويشرفوا الشعب الجزائري ويهدر غير باسم الشعب. ما شاء الله جمال بالماضي نديروا له هاكا خاوتي، نديروا له تحيه ماشي تحيه تاع هاك، نديروا له كيما هاك. خالد جمال بالماضي يستاهل منك هاك، ولي جوار يستاهلوا منا كذلك هاك. يعني يا خاوتي والله لي مش حاس ان الامور راهي توحك، ولا المنتخب الجزائري غير مرغوب فيه، جمال بالماضي غير مرغوب فيه من اوساط داخليه، حتى من اوساط داخليه ماهمش حابين جمال بالماضي يكمل مع المنتخب الوطني. بالله عليهم غطى عليهم، غلق عليهم كل شيء، ودار كل الامور ولصالح المنتخب الوطني الجزائري. شفنا كيف يتعامل مع الصحفيين، يرد ما كيما قال لك ما عنديش انا، ما نبغيش الفوضى. وشفنا من بعد نديروا حلقه على الرد على الاعلاميين والهده اللي دارها لهم، قال لهم يعني شوف جمال بالماضي محترف في عقليته. انا قلتها ونعاود نقولها، جمال بالماضي محترف الحمد لله. راه عندنا اونترينير كيما هذا لازم نحافظوا عليه ولازم ندعموه. وزير الشباب والرياضه لازم تتحرك الكلام. لا شوف، اذا وجبت ديبلاسي معاه. لازم الكاس، لازم الدوله تتدخل في التاهل لكاس العالم، لازم الدبلوماسيه تتدخل. راه عندنا جيل ذهبي اللي يقنت تاهلوا، السيف الذراع هدايا تستعمل للجزائر كل المقومات تاعها باش جمال بالماضي يتاهل ويتكاليفي. انا جيب لي واحد يشري الحكام، يشري الواسمو، ميم جمال يوصل لكاس العالم. جمال يدخل شوف جمال طريقه العمل تاعو ما ناقشوهاش، كيف يلعب شيء يعيط، لما يعيط هو حر لانه اثبت. واحد جاب كوب دافريك من الماتش شات قارعتي، علاه تناقشه وتقول له جبت هذاك وما جبتش هذاك ما عندكش دروه. واحد باش يناقش جمال بالماضي لازم يكون لعب كيما جمال بالماضي، لازم يكون قرا، لازم يكون داي كاس افريقيا، لازم يكون على الاقل مدرب من نوع خاص باش تنتقد خيارات جمال بالماضي. انت ما لعبت في الفريق الوطني، ما عندك درجه ولا عندك درجه علميه تاهلك ولا تاولك انك تطرح اسئله ولا تناقش خيارات المدرب. ماك محلل رياضي مختص، ماك لاعب دولي سابق وما شاء الله. واحد كيما بلومي ينتقد خيارات ونقولوا بالك العب بالون عنده تاريخ كره ذهبيه، تاهل لكاس العالم. واحد مام كيما ماجر مام خرجت تاعو الاعلاميه نقولوا بالك. بصح اللي راهم دروك ينتقدوا سواء صحفيين سواء بعضهم على لا تقول له جيب سليماني ولا جيب سوداني، راه عارف شي يدير، قال لك انا بديت المرحله ولا بديت تصفيات كاس العالم. من ذي بدات التصفيات هذه تاع كاس افريقيا من فم وانا بادي. راه يشوف دروك، شوف المناصب غاليه في المنتخب الوطني. مشروع جمال على المدى القصير التواجد في كأس العالم، على المدى الطويل شفناه استدعاءات للاعبين عندهم أقل من 25 عام ولا أقل من 23 عام. شوفوا بن ناصر، شفنا زروقي، شوفوا كذا لاعبين ما شاء الله. شوفوا بوداوي، شوفوا وما زال الخير. لهذا المناصب غالية. الآن مرحلة تجريبية، يكمل هذه لافاز تاع كأس إفريقيا. جمال بالماضي عنده ستريكتير ولا عنده العمود الفقري تاع المنتخب الوطني. باقي له ريتوش اللي هما المعوضين. شفنا غزال رجع بصوره ما شاء الله خارج الديار امام زامبيا، لكن للاسف تعرض لاصابه، ان شاء الله تكون بخير. خلوا جمال ترونكيل. حنا دروك لازم نتحدوا باش نوفروا الجمال الظروف الملائمه. لازم توفير الظروف الملائمه للجمال، تبدا من السلطه، من بعد من الاعلام، من بعد من المواقع التواصل الاجتماعي، من بعد من الجمهور. وبدا الجمهور صاي، الجمهور والشعب مع جمال بالماضي. مع تخرج برا من الكاس اللي يقول لك راني كونت جمال بالماضي، الا اللي واحد غشاش وبغضي. لكن الاغلبيه تاع الجمهور ولا اللي يتابع كره القدم مع جمال بالماضي. كما قال هو الشعب راه عارفني. لهذا على المسؤولين الان الضرب من يد من حديد. ما تخلونا حتى واحد فاشل، ما تخلوناش واحد فاشل. خصنا واحد تاع كولاسه، خصنا واحد يعرف افريقيا، خصنا واحد يشري الحكام. اخويا جيبوا لنا واحد يشري الحكام ويربح جمال بالماضي. استغفر الله يا ربي، سمحوا لي خاوتي. لازم راه كيما قال لك جمال، مام جمال تخوف، راه متخوف خاطر مام الهدوء في الاتحاديه والهدوء في التحضيرات ما يكفيش. لازم رجاله يوقفوا على المنتخب الوطني. كان الرجاله حطوهم في البلاصه تاعهم وحاسبوهم. قال مام دبلوماسيه تتحرك، كل شيء يتحرك. هذه شوف افريقيا لما درت هكا ما توصلش.
خاطش علاه كاس افريقيا عندها ظروف سياسيه، عندها ظروف الحراك، عندها جرينتا تاع لي جوار، عندها رجال خفاء، عندها وعندها. ما تسمعوش هذو الاعلام هذو اللي يروجوا للجهه على الجهه. الاعلام يخدم مصالح، بعض الاعلاميين سامحهم الله يخدم مصالح. لهذا خاوتي نركزوا حنايا مع جمال ودعم جمال في مواقع التواصل، في لي جروب، مع جمال. ما شوف جمال كي جمال وبس، دروك اللي حنايا ندعموا جمال، وتبقى الامور اخرى على السلطه. اولها باش تبدا بوضع رئيس اتحاديه يكون قوي ماشي في الداخل، يعرف لي ليغ ويعرف منا ويعرف يكولس مع لي ليغ ولي الزاربيت ومنا. لا، خصنا واحد عنده علاقات خارجيه، خصنا واحد عنده كي يخرج برا اهلا فلان اهلا فلان اهلا موتسيبي اهلا تشوكيتي اهلا بيكيتي اهلا كيما هاك، يعرف كاع رؤساء الاتحاديات الافريقيه، ويعرف الحكام، ويعرف الواسم، ويعرف. حنا كي نشوفوا هذاك عصام عبد الفتاح داير رايه في التحكيم، لازم حنا فين ندخلوا في ذو اللجان الماليه واللجان التحكيميه. هادو هما الاساس في افريقيا. تقبض اللجان التحكيميه، تقبض اللجان الماليه، انت يا باباها في الاتحاد الافريقي. ما كان لا موتيبي لا والو. شوف علاه في اللجان الماليه تقبض كل ثغرات كل التجاوزات، يعملوا لك 1000 حساب. اللجان التحكيميه عندك كل الخيوط، حتى تدخل وتخرج تبقى انت مسيطر، يبقى اللوبي تاعك يخدم. باش ما نكذبوش على رواحنا، ما تقولي لا لجان اخرى لا. اللي قابض اللجان التحكيميه واللي قابض اللجان الماليه هو كل شيء في الاتحاد الافريقي. اللجان الماليه عندك الثغرات، عندك التجاوزات الماليه، عندك كل الامور تقابض على كل الاعضاء. سما عندك نصيبك وحظك من التورته الافريقيه. اللجان التحكيميه عندك الرواسم تاعك، تعين الحكام، تعين المحافظين، تعين كذا وفيها مبالغ ضخمه من المال. لهذا هاهم زوج لجان اللي من نورمالمون الدوله تسيطر عليهم، لكن للاسف رانا مغيبين في كل اللجان. الان حان وقت الدوله باش تسيطر على هذه الامور، وخاصه تبدا من وضع رئيس اتحاديه يكون قوي، ومن بعد جمال بالماضي هو يتكفل بالباقيه. السلام عليكم خوتي، وتهلاو في رواحكم. ان شاء الله يعجبكم الموضوع. سلام.